كان معجبا بجميل، وكان ينازع هؤلاء العاشقين ويقارعهم على حبهم، أو يريد أن يصبح من هؤلاء العاشقين. وسجل في التاريخ والي البصرة، ووالي البصرة من؟ مصعب بن الزبير. مصعب بن الزبير الذي ولي البصرة لأخيه عبد الله بن الزبير. وكان والي البصرة، كان مصعب بن الزبير كانت له زوجة من أجمل نساء العرب اسمها عائشة بنت طلحة، حتى أن عبد الملك بن مروان كان قد حسده عليها. وفي الشروط التي كان فاوض عليها عبد الملك بن مروان مصعب بن الزبير ليسلم له أنه سيعطيه حكم العراق ويعطيه راتبا ويبقي عليه عائشة بنت طلحة وما إلى هنالك. ورفض مصعب بن الزبير هذه الشروط. وكان عبد الملك كان إذا سأل جلساؤه من أشجع الناس قالوا أنت يا أمير المؤمنين، قال لا والله إنما أشجع الناس مصعب بن الزبير. ويذكر فيما يذكر أنه شدة حبه لعائشة بنت طلحة. فبثينة كانت تذهب إلى الناقشة. تعرف كان عندهم ناقشات، ماذا يسمونهم في الجاهلية الآن الاسم لا يحضرني. المهم كانت أشهر واحدة تزين النساء في مكة اسمها أم منظور. كان اسمها أم منظور. فجميل كان يمر أمام بيت أم منظور حين تذهب إليه بثينة، وحين تخرج بثينة متزينة كان ينظر إليها بطرف عينه. هو تكبرا، يعني هو كان يرى نفسه شيئا كبيرا يعني. وكان ينظر إليها بطرف عينه حتى يعبر. وفي ذلك يقول لا أنسى منها نظرة سلفت بالحجر يوم جلتها أم منظور. لا أنسى منها نظرة سلفت بالحجر يوم جلتها أم منظور. فمصعب بن الزبير سمع في البصرة بهذا البيت، فقال والله إلا تحملوا لي أم منظور هذه فأرى حالتها. فدفع لعماله وأتوه بأم منظور من المدينة، فجاءته فقال حدثيني حديث هذا البيت لا أنسى منها. فقالت أنني كنت زينت بثينة الماشطة صحيح. فقال كنت زينت بثينة ببلح التمر وعجم النوى ولا أدري، ووضعت عليها الطيب والعطر وفرقت مفرقها ووضعت لها خرزا. فمر جميل وجعل ينظر بطرف عينه حتى قطع. أخذت لبه فقال أقسمت عليك أن تزيني لي عائشة بنت طلحة كما زينت بثينة لجميل. فيقول زينت له عائشة بنت طلحة ومر أمام البيت هكذا، جعل مصعب بن الزبير ينظر بطرف عينه إلى زوجته حتى عبر. ويقال أن مرة مصعب بن الزبير سمع بأبيات كثير عزة التي يقول فيها وما زلت من ليلى لدن طر شاربي إلى اليوم أخفي حبها وأداجن وأحمل في ليلى لقوم ضغينة وتحمل في ليلى علي الضغائن. وأحمل في ليلى لقوم ضغينة وتحمل في ليلى علي الضغائن. مرة يقال أن مصعب بن الزبير مر في سوق البصرة فرأى عامرا الشعبي الفقيه، فدعاه إلى بيته فجاء معه إلى دار الإمارة ودخل فجلس على كرسي ودونه ستر، فرفع الستر فإذا بطرف الستر عامرا الشعبي، ورفع الستر الآخر فإذا بطرفه عائشة بنت طلحة. قال يا عامر الشعبي من هذه؟ قال هذه سيدة المسلمين زوجتك.
قال لا، هذه ليلى التي يقول فيها كثير عزة: وما زلت من ليلى لدن طر شاربي إلى اليوم أخفي حبها وأداجن، وأحمل في ليلى لقوم ضغينة وتحمل في ليلى علي الضغائن. ثم أرخى الستر وخرج. وفي العشاء قابله في المسجد فناداه فقال: يا شعبي بالله عليك، أرأيت امرأة أجمل من عائشة؟ أرأيت امرأة أجمل من عائشة بنت طلحة؟ قال: لا والله ما رأت عيني أجمل منها قط. قال: أتعرف يا شعبي لماذا أريناك ما أريناك؟ قال: لا. قال: لتحدث بذلك الناس ويعرف الناس أن ليس ما عند كثير ولا ما عند جميل خير مما عند مصعب بن الزبير. يعني إلى هذه الدرجة، وهو أمير البصرة كان يحسدهم على حبهم، ويريد أن يكون أحد هؤلاء العاشقين. لا أظن أن هذا يصح عن مصعب، صحيح يعني هذه قصص تروى ولا ندري.